بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت حابب أتناقش مع حضراتكم مزيد من التفصيل موضوع الكومباوند انترست والجزء الخاص بالكومباوندينج. ساعتها احنا بنقول كومباوندد ييرلي، كومباوندد مانثلي، سيمي انيوال، كومباوندد ويكلي، وهكذا. فبنبتدي الأول إن احنا بنستعرض موضوع اللينير فانكشن وازاي نحولها الى اكسبوننشال فانكشن. اللينير فانكشن هي خير مثال للسمبل انترست، والاكسبوننشال فانكشن اللي هي الداله الاسيه التي تمثل الكومباوند انترست. فلو عندنا داله على شكل خط، المحور الافقي بتاعها التايم ان يير، والمحور الراسي اللي هو الكاش ان ويترتب عليها الكاش اوت. فلو قلنا انه عند التايم زيرو قيمه الداله واي نوت، وعند التايم تي واحد قيمه الداله واي واحد، وعند التايم تي 2 قيمه الداله واي 2، والتايم تي 3 القيمه واي 3. المسافه تي واحد للزيرو بتساوي المسافه من تي 2 لتي واحد، بتساوي المسافه من تي 3 الى تي 2، يعني 3 مسافات متساويين. الداله الخطيه بتعتمد على المعامل ان الميل ثابت، وان الداله دي هي واي بتساوي ام اكس زائد سي، حيث ان سي هو الانترسبت او التقاطع مع محور واي، والام اللي هو الميل ضرب الاكس. الاكس هي المسافه المقاسه من محور واي. من خصائص الداله الافقيه، دالة الخط المستقيم، ان الفرق بين واي واحد ناقص واي نوت هو بيساوي الفرق بين واي 2 ناقص واي واحد، وبيساوي الفرق بين واي 3 ناقص واي 2، على اساس ان الميل ثابت. عشان احولها الى دالة اسية فلازم اخلي ان واي واحد على واي نوت بتساوي واي 2 على واي واحد بتساوي واي 3 على واي 2. اتنقلنا الى الشريحة الثانية، يعني يبقى انا عندي السمبل انترست بخطه المايل، عايز احوله الى كومباوند انترست اللي هو عباره عن مجموعه من الخطوط مختلفه الميول. يبقى انا محتاج دلوقتي ان انا اجيب الفاليو بتاع اف في واحد او الفيوتشر فاليو عند التايم تي واحد. عندي البدايه انه عند التايم تي زيرو البي بتساوي بي نوت اللي هو البريزنت فاليو. يبقى المرحله او الخطوات بيقول لك جيت بي نوت فاليو ات تايم تي زيرو، وبعدين هنجيب الاف او الفيوتشر فاليو عند التايم تي واحد، وبعدين عشان اجيب التايم تي 2 زي ما اتفقنا انه اف في واحد على بي نوت بتساوي اف في 2 على اف في واحد، فكأن القيمه بتاعت اف في 2 بتساوي اف في واحد تربيع على بي نوت. نتنقل للشريحه اللي بعد كده. هنختار على سبيل المثال انه واحد اودع مبلغ $1000 عند التايم زيرو بفايده سمبل انترست 6%، وبيحتاج ان هو ياخد الفلوس بعد 3 سنين. اذا الفايده بتاعتنا سمبل انترست فهنلاقي ان العلاقه هي علاقه خطيه، وبنقول فيها ان الميل هو عباره عن الانترست في البي نوت، وان الفيوتشر فاليو بيساوي اي بي نوت في ان زائد بي نوت. طيب عشان اجيب القيمه بتاعت الفيوتشر فاليو عند التايم تي بعد سنه واحده، بنقول ان الفيوتشر فاليو بعد سنه واحده بتساوي القيمه الابتدائيه اللي هي 1000 زائد حاصل ضرب الميل اللي هو 6% في المسافه اللي هي 1 في المبلغ بي نوت اللي هو 1000. فهنلاقي ان قيمه اف في 1 بتساوي 1060. بنشوف الشريحه اللي بعد كده. يبقى انا عندي دلوقتي في سمبل انترست خدت $1000 في البي نوت، وبعدين 1060 بعد التايم تي واحد. تعالى بقى دلوقتي عايزين احولها الى 6% كومباوندد ييرلي. يبقى منطقه الكومباوند اللي انا هبتدي احسب عندها اللي هي عند سنه. عند سنه عندي هنا 1060، وعند التايم تي زيرو عندي 1000. يبقى البادي بتاعي ان انا في الكومباوند انترست برسم التايم بالير،
والقيمة في المحور الرأسي y بالفاليو، يبقى عند t0 عندي قيمة 1000، وعند تايم t1 عندي قيمة اللي هي fv1 اللي احنا لسه جايبينها 1060. أنا محتاج إن أنا أقسم 1060 على 1000، وبعدين بعد كده أبتدي أحسب الأوردينيت أو قيمة الواي عند التايم t2 وقيمة الواي عند التايم t3. هنا مقارنة بين السمبل انترست. عند التايم t2 في السمبل انترست بيساوي 1120 على أساس أنه القيمة البدائية 1000 زائد 2 سنتين في 6% في 1000 يساوي 1120. تعال بقى نشوف القيمة بالنسبة للكومباوند انترست عند التايم t2 اللي هو بعد مرور سنتين. عند مرور سنتين زي ما اتفقنا اف في 2 على اف في 1 بيساوي اف في 1 على اف في نوت، يبقى الاف في 2 بتساوي اف في 1 تربيع على البي نوت. اف في 1 هي ال 1060 تربيع على ال 1000 هتديني 1123. لما تيجي ترسم الخط هتلاقي ان الخط هنا متقطع، فكأن تحول من خط مستقيم الى خط متغير، الى مجموعه من الخطوط متغيره الميول. هنتنقل في الشريحه اللي بعد كده عشان نجيب اف في 2 اف في 3. يبقى اف في 3 بتساوي اف في 2 تربيع على اف في 1. احنا كنا حسبنا 1123.6 كاف في 2، هاخدها تربيع واقسمها على ال 1060 اللي هي بتاع الاف في 1 اديني 1191. اروح حاسب الفاليو، يبقى حصلت على 3 خطوط. يبقى الكومباوند انترست لمبلغ 1000 تم ايداعه عند التايم 0 بيساوي 1191. اما بالنسبه للفاليو عند اف في 3 فالقيمه هي 1080. وبالتالي العلاقه بين السمبل انترست ان انت عندك خط مستقيم بميل ثابت، بينما الكومباوند انترست هي مجموعه من الخطوط متغيره الميول زي ما هنشوف مع حضراتكم. دلوقتي حطينا الخطين فوق بعض، رسمنا التايم بالير والاف فاليو، البادي بتاعنا بي نوت. الخط المستقيم اللي هو يمثل السمبل انترست يبدا التقاطع مع محور واي بال1000، يليه 1060، يليه 1120، يليه 1080. بينما في حاله الكومباوند انترست القيمه هبتدي كومباوندنج من هنا، يبقى الجزء ده يكاد يكون متطابق مع السمبل انترست وبعدين يتغير الميول. فاحنا حسبنا ان اف في 1 كانت 1123.6، عفوا اف في 2 1123.6، واف في 3 1191.1، ودي الحسابات بتاعت الكومباوند انترست لما احنا بنقول ان 1000 في 1 زائد الاي اس ان، فالاف في 1 هو ال1000 زائد 1 افتح قوس 1 زائد 6% كل اس 1. وبالنسبه لاف في 2 بيساوي ال1000 في 1 زائد 6% اس 2، والاف في 3 هو ال1000 في 1 زائد 6% اس 3. يبقى لو عندي $1 وكانت نسبة الانترست 100% annually، يبقى compounded yearly هنقول ان اف بيساوي بي في 1 زائد اي اس ان، هنقول 1 في 1 زائد 100 على 100 اس 1، يبقى هيساوي $2. وده متفق مع الجدول اللي هو جدول 4.13 اللي هو balance after 1 year، حيث ان الانترست 100% nominal interest مع قيم متغيره من الكومباوندد فريكونسي، بيسموا دي كومباوندد فريكونسي. الكومباوند فريكونسي الاولاني اللي هو ييرلي كومباوندد، الكومباوند فريكونسي الثاني هو السيمي انيوال، يعني بيحصل الكومباوند مرتين في السنه، والنوع الثالث هو الكوارترلي. نستكمل ان شاء الله المره الجايه. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.